السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، هذه المرة مع تلاميذ الجدع المشترك العلمي. غادي نحاولوا في مجموعة من الفيديوهات نحاولوا نجاوبوا على سلسلة تمارين خاصة بدرس الترتيب في المجموعة R l'ordre dans l'ensemble R. إذا غادي نبداو بالتمرين الأول، ففيه جزئين. الجزء الأول soit A et B deux réels strictement positifs. هاد الكتابة A و B كينتميو ل R إطوال بلس، كيعنيو بأن A و B أعداد حقيقية موجبة قطعا. السؤال هو comparer X et Y dans les cas suivants. قارن العددين X و Y في الحالات التالية. إذا غادي ناخذ الحالة الأولى، عندنا X كتساوي A B ناقص واحد و Y كتساوي A زائد واحد عامل B زائد واحد. إذا من بين الطرق ديال المقارنة باش نقارن عددين X و Y كاين حساب الفرق، أو لا إلا كنت كنعرف الإشارات، يعني يا إما يكونوا العددين موجبين معا أو لا سالبين معا، ممكن أيضا نحسب المربع ديالهم، ولكن حنا في هذه الحالة غنحاولوا نحسبوا الفرق بين X و Y. إذا نمشيو للإجابة. دونك لا بارتي 1 سوا A et B, deux réels strictement positifs, comparant donc x et y. Premier cas, on a x égale AB moins 1 et y égale à A plus 1 facteur de B plus 1. On a donc غادي نمشيو نحسبو دابا الفرق x ناقص y، x moins y égal، دونك غادي نعوضو a x باردون بالقيمة ديالها اللي هي a b moins 1 و y بالقيمة ديالها اللي هي a plus 1 facteur de b plus 1. دونك moins a plus 1 facteur de b plus 1. من بعد غادي نحاولو نشرو هاد التعبير هذا، عندي جداء غادي نحاول نشرو، غادي نحصلو على أ بي ناقص واحد ناقص، نفتحو قوس ونحسبو هذا أ في بي يعني أ بي زائد أ في واحد يعني أ، ثم زائد واحد في بي يعني زائد بي، ثم واحد في واحد يعني واحد. من بعد غادي نشرو هاد ناقص على هاد الأقواس، نحصلو على أ بي موان 1 ناقص أ بي ناقص أ ناقص بي ثم ناقص واحد. لاحظوا غادي تختزل أ بي و موان أ بي دو نومبر أوبوزي، ونحصلو على موان 1 موان 1 سي موان 2 موان أ اي موان بي. غادي نعملو بواحد الموان 1 هنا عندنا، نحصلو على موان، نفتحو قوس، غتبقى عندنا 2 بلس أ بلس بي. إذا غادي نحاولو دابا نشوفو الإشارة ديال هاد المجموع اللي أولا الفرق اللي حصلنا عليه. إذا عندنا أ و بي أعداد حقيقية موجبة قطعا، بمعنى أ موجب قطعا و بي موجب قطعا، فإلا زدنا عليه جوج اللي هو عدد حقيقي موجب قطعا، أيضا هذا عدد كامل هو موجب قطعا. وإلا ضربنا في عدد سالب اللي هو ناقص واحد، إذا غنحصلو على عدد سالب. إذا غنكتبو strictement négatif car A positif, B positif et 2 positif. دونك عندي هنايا هذا مجموع ديال أعداد حقيقية موجبة قطعا مضروبة في ناقص واحد يعني عدد سالب. إذا جداء عدد موجب وعدد سالب هو عدد سالب. ألوغ حسبنا الفرق x موان y، لقينا عدد سالب. باغ سويت إذا فاش كنحسب الفرق ديال العددين x ناقص y لقيناه سالب، فهذا يعني أن العدد الأول صغر من العدد الثاني، بمعنى x أصغر قطعا من y. إذا هذا مقارنة العددين x و y في الحالة الأولى. إذا نمشيو الآن
للحالة الثانية. إذا في الحالة الثانية عندنا إكس يساوي أ على ب زائد ب على أ إي إيكغيك سي دو. إذا بنفس الطريقة غادي نحسبو الفرق. On a x moins y égale. نعوضو x a sur b plus b sur a moins y اللي هي 2. إذا مع الحالة الموالية غادي نوحدو المقام. توحيد المقام، لاحظوا المقام الموحد غيكون عندنا هو الجداء a في b أولا b في a. إذا بالنسبة لهذا العدد عندي المقام فيه b، إذا ضربت في a حتى البسط غادي نضرب في a، تتبقى a في a اللي هي a أو كاري زائد هنا عندي المقام هو a بمعنى ضربت في b، إذا حتى b غنضربها في b يعني زائد b أو كاري ثم ناقص هنا راه عندنا العدد جوج على واحد. إذا هاد واحد ضربناه في a b حتى جوج غادي نضربو في a b غادي تعطينا جوج a b. هاد الكتابة غادي نكتبها بهاد الشكل، غادي نبدا ب a أس 2 ناقص 2 a b زائد b أس 2 على a b. وبطبيعة الحال الأمر كيتعلق هنا بمتطابقة هامة اللي هي a ناقص b الكل أس 2 على a b. إذا كنعرفوا بأن مربع أي عدد حقيقي كيف ما بغى يكون هذا العدد سواء يكون موجب سواء يكون سالب، فالمربع دائما موجب. وعندي A و B أعداد حقيقية موجبة قطعا دائما حسب المعطيات، A و B موجبة، إذا الجداء عددين موجبين قطعا هو عدد موجب قطعا. إذا هذا عدد موجب وأيضا البسط عدد موجب، فالخارج عددين موجبين هو عدد موجب. إذا نكتب أكبر من أو يساوي صفر. هنا ممكن يساوي صفر إذا كان أ كيساوي ب، إذا هذا موجب، وبالتالي عندي إكس ناقص إكغيك عدد موجب. إذا هنا نكتبو التعليل كار إكس باردون أ موان ب أو كاري بوزيتيف إي أ فوا ب ستريكتومون بوزيتيف. هنا بطبيعة الحال قلنا علاش موجب، لأن أ و ب أعداد حقيقية موجبة قطعا. دونك إكس موان إكغيك لقيناه كبر من زيرو، إي باغ سويت بطبيعة الحال إكس في هذه الحالة غيكون أكبر من أو يساوي إكغيك. إكس غيساوي إكغيك كملاحظة، إكس غيساوي إكغيك إذا كانت أ كتساوي ب. إذا إذا كانت أ كتساوي ب ممكن هنا تعوضو أ هي ب، دونك كتولي أ على أ زائد أ على أ يعني واحد زائد واحد هو العدد جوج. إذا هذه كملاحظة، داكشي علاش هنا كتبنا أو يساوي. إذا بالنسبة للسؤال الثالث من بعد ما نستحسن. إذا نمشيو للإجابة الحالة رقم 3. إذا في هذه الحالة عندنا إكس تساوي واحد على أ زائد واحد على ب إي إيكغيك إيكال 4 سور أ بلس ب. إذا بنفس الطريقة غادي نحاولو نقارنو العددين إكس و إيكغيك في هذه الحالة بحساب الفرق ديال إكس ناقص إيكغيك. دونك أون أ x moins y égale 1 sur a plus 1 sur b moins 4 sur a plus b. إذا غادي نوحدو المقام كيف العادة. نوحدو المقام هنا. المقام الموحد غادي يكون عندنا هو الجداء a في b في a زائد b، دونك a b فاكتور دو a plus b. الوغ هنا عندنا لو دينوميناتور هو ا، سيتادير راني ضربت في بي فاكتور دو ا بلس بي، حتى هاد واحد غادي نضربها في بي فاكتور دو ا بلس بي، يعني غنحصل على بي فاكتور دو ا بلس بي بلس بالنسبة للعدد هنا واحد
وعندي المقام هو بي، بمعنى راني ضربت في ا عامل لي ا زائد بي، اذا حتى واحد غادي نضرب في ا عامل لي ا زائد بي موان. هنا عندنا لو دينوميناتور هو ا بلس بي، بمعنى راني ضربت في ا بي في ا بي عفوا، اذا حتى هاد 4 غادي نضربها في ا في بي، يعني 4 ا بي. اذا هذا بخصوص المسألة ديال توحيد المقام. نمشيو دابا للحساب، يعني غادي نحسبو البسط. اذا غادي نديفلوبيو بي في ا هي بي ا اولا ا بي بلس بي فوا بي سيتادير بي او كاري plus A fois A, c'est A au carré, plus A fois B, AB, moins 4 AB. Le tout sur AB, facteur de A plus B. إذا غادي نحسبو النيميراتور، إذا غنحصلو على A au carré plus، لاحظوا معايا دونك هنا B au carré، وعندنا هنا BA هي AB، donc c'est-à-dire BA plus AB c'est 2 fois AB, moins 4AB, 2AB moins 4AB اللي هي moins 2AB، donc moins 2AB sur le dénominateur AB facteur de A plus B. إذا بنفس الملاحظة اللي درنا قبل، هنا راه كنتكلموا على متطابقة هامة اللي هي A moins B au carré sur AB facteur de A plus B. إذا قلنا بأن A moins B au carré toujours positif quel que soit A et B، واخا ما يكونوش موجبين في هذه الحالة لأن عندي هنا au carré دونك هذا بوزيتيف، وعندنا لو دينوميناتور ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لأن A موجب B موجب، إذا A زائد B حتى هو عدد موجب، إذا هنا خارج عددين موجبين هو عدد موجب. يعني نكتب justification car A moins B au carré positif au égal، donc هنا إذا كانت A كتساوي B راه غنحصلو على 0 et AB facteur de A plus B il est strictement positif pour tout, bien sûr, pour tout A et B deux réels strictement positifs، عددين حقيقيين موجبين قطعا. alors دونك حسبنا الفرق x ناقص y، لقينا عدد موجب، دو بطبيعة الحال فاش كنحسب الفرق x ناقص y ونلقاه موجب بمعنى أن x أكبر من أو يساوي y. إذا هذا بخصوص الحالة رقم 3. الحالة رقم 4 نجاوب عليها بعد قليل إن شاء الله. بخصوص آخر حالة في هذا الجزء الأول، مقارنة العددين x و y. إذا عندنا x 7a زائد 2b على 7a، و y هو 8b على 7a زائد 2b. إذا بنفس الطريقة أيضا غادي نحسبوا الفرق باش نقارنو. إذا x ناقص y 7a زائد 2b على 7a ناقص 8b على 7a زائد 2b. إذا من بعد المرحلة الموالية هي توحيد المقام. إذا غادي نوحد المقام في هذه الحالة. مقام واحد هو 7a عامل لي 7a زائد 2b. بطبيعة الحال هنا في هذه الحالة عندي مقام 7a راني ضربت في 7a زائد 2b، وعندي هو نفس البسط في هذه الحالة. إذا راه غيكون عندي 7a زائد 2b أو كاري، 7a زائد 2b أس 2. هنا عندنا 7a زائد 2b في المقام بمعنى ضربنا في 7a. إذا حتى هذا البسط 8b غادي نضربو في 7a ونحصل على 8b في 7a. إذا ما تبقى حساب. هنا هاد المقام غادي نخليه بهذا الشكل. علاش؟ لأن كنعرف الإشارة ديالو.
عندي أ و ب دائما أعداد حقيقية موجبة قطعا، عندي 7 أ موجب قطعا وجوج ب أيضا موجب قطعا. إذا جود عددين حقيقيين موجبين قطعا هو دائما عدد حقيقي موجب قطعا. إذا غادي نحسب غير النيميراتور البسط. إذا 7 أ عامل 7 أ زائد جوج ب دائما في المقام، ونحسبو هنا هذه المتطابقة الهامة اللي هي 7 أ أو كاري زائد جوج في 7 أ في جوج ب، ثم زائد جوج ب أو كاري وناقص 8 7 في ب في أ اللي هي 56 ب أ ولا أ ب ضرب تبادلي. إذا نكملو الحساب. 7 أ أو كاري بمعنى 49 أ أو كاري زائد جوج في 7 14 في جوج 28 أ في ب يعني أ ب، ثم زائد جوج ب أو كاري يعني 4 ب أو كاري ناقص 56 أ ب ولا ب أ على المقام اللي هو 7 أ عامل لي 7 أ زائد جوج ب. إذا غادي نحسبو دابا اللي ممكن نحسبو هو 28 أ ب ناقص 56 أ ب. إذا في هذه الحالة هي ناقص 28 أ ب، وإذا غتبقى عندنا هنا 49 أ أو كاري ناقص 28 أ ب ثم زائد 4 ب أو كاري على 7 أ عامل لي 7 أ زائد جوج ب. إذا عندنا 49 أ أو كاري هي 7 أ أو كاري. 28 ممكن نكتبها هي جوج في 7 في جوج أ ب. هنا بطبيعة الحال راه عندنا متطابقة هامة، غير هنا في هذه المرحلة كنحاولو نبينوها شناهي هي المتطابقة الهامة. وهاد 4 ب أس 2 هي 2 ب أس 2 على 7 أ عامل 7 أ زائد جوج ب. إذا المتطابقة الهامة اللي عندنا راه هي 7 أ زائد جوج ب الكل أس 2. هنا ممكن تأكدو منها. إذا هي 7 أ أس 2 زائد جوج، دائما هاد 2 عندي، في 7 أ في جوج ب. إذا هي هاد الصيغة اللي كتبتها هكا زائد 2 ب أس 2. إذا بالفعل الأمر كيتعلق بهاد المتطابقة الهامة على المقام 7 أ عامل لي 7 أ زائد جوج ب. إذا ما تبقى إلا أننا نحكمو على الإشارة. هنا نشوفو الإشارة واش هاد الخارج موجب أو سالب. بطبيعة الحال هنا عندنا المربع، إذا دائما موجب، ولكن هنا عندنا 7 أ موجب قطعا، جوج ب أيضا موجب قطعا. إذا في هاد الحالة هنا غيكون عندنا البسط موجب قطعا. أيضا المقام تكلمنا عليه قلنا بأنه موجب قطعا. إذا في هاد الحالة عندنا الخارج هو عدد حقيقي موجب قطعا. نكتب التعليل ك 7a plus 2b au carré strictement positif et 7a facteur de 7a plus 2b il est toujours positif quel que soit a et b, deux réels strictement positifs. Donc حسبنا الفرق ديال x ناقص y لقيناه موجب قطعا. x ناقص y strictement positif. Et par suite في هذه الحالة أيضا عندنا x أكبر قطعا من y. إذا هذا فيما يخص الجزء الأول من التمرين. الجزء الثاني إن شاء الله غادي نتكلموا عليه في الفيديو المقبل.
نمشيو دابا للجزء الثاني من التمرين الأول. إذا السؤال الأول فيه كيقول comparer 2 racines de 7 et 3 racines de 3. لنقارن العددين 2 جذر 7 و 3 جذر 3. إذا هنا دائما بالنسبة للمقارنة ممكن نمشي بالفرق. إذا كان بإمكاني نمشي بالفرق ممكن. سينو قلناها في البداية ديال الجزء الأول في الفيديو، قلنا بأن إذا كانوا العددين عندهم نفس الإشارة، هنا بطبيعة الحال عددين موجبين، بإمكاني نقارن المربعين ديال هاد العددين. بطبيعة الحال فاش كنقارن المربعين بإمكاني أيضا نستنتج المقارنة ديال العددين في هاد الحالة. إذا غادي نتكلموا على الأقل غنتكلموا هنايا على طريقتين للإجابة على السؤال الأول. إذا لا بارتي 2 عندنا السؤال الأول comparant لنقارن 2 racines carrées de 7 et 3 racines carrées de 3. غادي نقارنوا نديروا الطريقة الأولى نقارنوا فيها المربعين. هنا bien sûr 2 racines carrées de 7 au carré égale, donc c'est 2 au carré fois racine carrée de 7 au carré, il y a 4 fois 7, c'est 28. Et 3 racines de 3 au carré, c'est 3 au carré, fois racine de 3 au carré, il y a 9 fois 3, c'est 27. Or, bien sûr, 28 est supérieur strictement à 27. Alors, 2 racines carrées de 7 au carré est supérieur strictement à 3 racines carrées de 3 au carré. إذا هنا قارنا المربعين ديال هاد العددين، وبالتالي بإمكاني نستنتج المقارنة ديال العددين 2 جذر 7 و 3 جذر 3. إذا في هذه الحالة غيكون عندي par suite donc 2 جذر 7 كبر من 3 جذر 3. علاش؟ لأن car les nombres 2 racines de 7 et 3 racines carrées de 3 sont positifs. إذن في هذه الحالة عندي عددين موجبين قطعا. فاش قارنا المربعين إذا كيبقى عندي نفس الرمز أكبر قطعا. لو أنه عندي سالبين إذا هنا نرد البال خصني نقلب الرمز. الطريقة الثانية ممكن نحسب فيها الفرق. الطريقة الثانية دوزيام ميثود. Donc on a le فرق, on a 2 racines carrées de 7 moins 3 racines carrées de 3 égale. إذا الفكرة هنا شنو هي؟ غادي نحاولوا هنا نديروا المرافق ديال هذا العدد. إذا غنضربوا في المرافق. المرافق هو 2 جذر 7 زائد 3 جذر 3. إذا غنحصلوا على 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 3 عامل لي 2 جذر 7 زائد 3 جذر 3 على إذا 2 جذر 7 زائد 3 جذر مربع 3. إذا هنا بطبيعة الحال كنتكلم على متطابقة هامة اللي هي 2 racines carrées de 7 au carré moins 3 racines carrées de 3 au carré sur le dénominateur اللي هو 2 racines carrées de 7 plus 3 racines carrées de 3. إذا هادو حسبناهم 2 au carré في 7 donc c'est 28 donc حسبناه 28 3 racines de 3 au carré اللي هي 27 sur 2 racines carrées de 7 plus 3 racines carrées de 3. إذا 28 moins 27 c'est 1 sur le dénominateur 2 racines carrées de 7 plus 3 racines carrées de 3. Alors
دونك ملي حسبنا الفرق غادي دابا نشوفو الإشارة. عندي واحد عدد موجب، وعندنا جوج جذر 7 أيضا موجب، زائد 3 جذر 3 مجموع عددين موجبين. إذا خارج عددين موجبين هو عدد موجب. دونك حسبنا الفرق ديال جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 3 لقيناه عدد موجب. دونك راه العدد الأول اللي هو جوج جذر 7 أكبر من العدد الثاني اللي هو 3 جذر 3. إذا هذا بخصوص السؤال الأول. السؤال الثاني غادي نحاولوا نشرو فيه العدد 3 جذر 3 ناقص جوج جذر جوج أس 2 لاستنتاج قيمة العدد أ. إذا هذا من بعد ما نمسح السبورة. بخصوص آخر سؤال في هذا التمرين، إذا غادي نمشيو نشرو العدد 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 أو كاري، ومن بعد غنستنتجو تبسيط للعدد أ. أولا ديفلوبون لننشر العدد هو 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 أو كاري. بطبيعة الحال هنا الأمر كيتعلق بالمتطابقة هامة أ ناقص بي أو كاري، هي أ أو كاري ناقص جوج أ في بي زائد بي أو كاري. إذا نحصلو على 3 جذر 3 أو كاري ناقص جوج في 3 جذر 3 في جوج جذر 7 زائد بي أو كاري يعني جوج جذر 7 أو كاري. إذا ديجا كنا حسبنا 3 جذر 3 أو كاري لقيناه هي 27 ناقص. إذا هنا نحسبو جوج في 3 في جوج يعني 6 في جوج يعني 12 جذر 3 في جذر 7 يعني جذر 21 ثم زائد جوج جذر 7 أيضا حسبناها أو كاري هي 28. إذا اللي غادي نحسب في هذه الحالة هي 27 زائد 28 يعني 55 ناقص 12 جذر 21. إذا هذا بخصوص الحساب ديال المتطابقة الهامة. إذا نمشيو الآن للجزء الثاني من هذا السؤال. déduire une simplification du nombre a, la racine carrée de 55 moins 12 racine carrée de 21. إذا هنا كتلاحظوا معايا donc déduisons une simplification de a, il y a la racine carrée de 55 moins 12 racine carrée de 21. On a كتلاحظوا هذا العدد 55 ناقص 12 جذر 21 هو هذا العدد اللي حسبنا حنا هو 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 أو كاري. دونك ممكن نكتب أن أ وأن أ هو غادي نعاود نكتب هذه الصيغة 55 ناقص 12 جذر 21 وغادي نعوضو هاد القيمة غادي نعوضوها بالمتطابقة الهامة اللي حسبنا هي 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7 أس 2. إذا في هذه الحالة عندنا جذر مربع عدد أو كاري. هنا الأمر كيتعلق بالقيمة المطلقة. الخطأ اللي كيوقع هنا هو أن أغلبية التلاميذ كيزولوا الجذر مربع مع أو كاري وكيخلي هذا العدد. لا، إذا هنا راه عندي القيمة المطلقة ديال 3 جذر 3 ناقص جوج جذر 7. إذا كتذكير بالنسبة للجذر إكس أس 2 يعني هنا الأس عندي داخل جذر مربع ماشي الفوق، هذه كتساوي القيمة المطلقة ديال إكس اللي هي يا إما إكس أو لا ناقص إكس. إكس إذا كان هاد إكس موجب وناقص إكس إذا كان إكس عدد سالب. إذا هادشي اللي درنا هنا، هذه هي الخاصية اللي خدمنا بها هنا. إذا باش نعرف أنا
أي حالة عندي أنا ها خاصني ندرس الإشارة ديال هذا، يعني ندرس الإشارة ديال 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7. وكيف سبق وشرنا في الجزء الأول أو في السؤال الأول ديال comparaison de 2 racines de 7 et 3 racines de 3، لقينا بأن 2 جذر 7 كبار من 3 جذر 3. إذا في هذه الحالة عندي الفرق هو عدد سالب. إذا كان عدد سالب، إذا كان إكس عدد سالب كنضرب في ناقص، كنحيد هذه القيمة المطلقة وكنضرب في ناقص. أعيد بأن هنا 3 جذر 3، إذا فاش قارناها لقينا المربع لقينا 27، وهنا لقينا 28. إذا بطبيعة الحال هذا العدد صغر من هذا العدد، وبالتالي الفرق هو عدد سالب. إذا هذا أصغر من 0. إذا فاش نحيد القيمة المطلقة، فاش غنزول هذه القيمة المطلقة غادي نضرب في ناقص. إذا ناقص ونكتب العدد 3 جذر 3 ناقص 2 جذر 7، ونكتب كار de 3 racines de 3 moins 2 racines carrées de 7, strictement négatif. En effet, donc vous avez 3 racines carrées de 3 est inférieur strictement à 2 racines carrées de 7. هذا هو التعليل اللي خلاني نكتب نضرب هنا في ناقص، ومن بعد دونك نشر هذا ناقص. دونك ناقص 3 جذر 3 ناقص في ناقص يعني زائد 2 جذر 7. إذا هذا هو العدد أ. بطبيعة الحال فالعدد أ هو موجب، هنا هذا عدد موجب، ولكن لو أننا غير زولنا القيمة المطلقة بلا ما ضربنا في ناقص غيعطينا عدد سالب، وهذا لا يمكن، لأن ما يمكنش هنا عندنا العدد أ هو دائما موجب. إذا هذا فيما يخص التمرين الأول. إن شاء الله في باقي الفيديوهات غادي ننشر الحل ديال التمارين الأخرى إن شاء الله.